أستاذة في رسالة الحياة، خبيرة الجمال روزي ضو، سفيرة للجمال، تكتب أبجدية الجمال بأناقتها الراقية وبذوقها المشع وأحساسها المرهف. كموج البحر لا تهدأ أشرعتها ولا تقف عند حدود، تحمل أداة التجميل كمن يحمل ريشة فنان بخبرة وتخصص رفيعين وبحس إنساني بكل ما تعنيه الإنسانية من رهافة وذوق عال وإحساس فريد بالجمال. هي أميرة أتية من حكاية وأسرار جمال الإغريق إلى حداثة المرأة العصرية، تحمل في أجنحتها النابضة بالحياة كل أسرار الجمال والتجدد والحيوية والطاقة الإيجابية. تحرس جمال المرأة بخبرة عالمية تتلاقى فيها أناقة أوروبا وخبرات العالم العربي وحيوية الذوق اللبناني. روزي ضو سفيرة للجمال، خبرتها لا تشيخ، أستاذة في رسالة الحياة، تكتبها بأناقة النور وتفاصيل الورد وتلونها بألوان الربيع وردا لا يذبل وبهاء يتوهج كما الشمس على امتداد مسيرة النهار. وبعد روزي ضو، أيتها الأميرة التي اغتنت ذوقا وأناقة وحضورا من طبيعة جزين إلى تلال بعبدة، حيث العيون معلقة بين غابات الصنوبر وموج البحر، هناك عاشت بين الجبل والبحر قصة عشق من الجمال لا تزال تكتب فصولها. تكتب سطور الجمال على الوجوه المتألقة وفي العيون الجميلة، تحمل ريشة الذوق وألوان الحياة تسكبها على الوجوه بخبرة وفن وترسمها في العيون حكاية أناقت. أيتها المتألقة كشلالات جزين المحلقة في مدى عيون الفرح كفراشات الربيع، دمت حارسة الجمال ورسولة الأناقة، تزرعين في عيون عاشقات الجمال ألف مدينة من الورد. ما أجملك ترسمين في خاطر الأميرات بدايات الأمل، ما أروعك تحملين إلى الحياة أسرار شبابها. فلا تشيب، دمت كما الشمس في عيون عشاق النور شمسا لا تغيب.